وهنا لالا كاينه اخر صيحة ديال العباية اللي غادي نخليها لكم مصوره. طبعا هذا غير échantillon، ان شاء الله هاد ديزاينات وهاد الموديلات هما اللي غادي نجيب. كما كتشوفوا عباية، وهاد الثوب هو اللي خارج عندهم، هاد المشجر كيسميوه المشجر، والكميمات هادو المقبوطين هما اللي ولاو دابا tendance. وبالشال ديالها عندهم الشال كبار تبارك الله. كاينه هاد العباية اللي الثوب ديالها غزال وكيحمق، شوفوا والخديمه ديالها ال couleur ديالها حمقني، وال dégradé ديال الفولاغ ديالها حتى هو، تقدروا تعملوا معاه حتى ال noir اذا ما بغيتوش هاد ال couleur، ولكن راها غزاله كتجي في اللبسه. راه عندي غادي نحطها لكم مصوره ان شاء الله باش تشوفوها كما كتشوفوها دابا، كتجي غزاله في اللبسه. والبنات هذه وراها عباية فيها غير الكميمات اللي فيها هاد الحجر اللي كيلمع، والثوب ديالها غزال. طبعا هذه البنات مفتوحة، كتلبس هنا مع الرومي، كيلبسوها هما هنايا مع ال survêt ولا شي حاجة كانوا خارجين بها، ما كيقدروش يخرجوا بجين ولا شي حاجة كيلبسوها فوقها. donc حتى انا كنلبسها فوق الحوايج، فوق اي حاجة. donc شوفوا الحجيرات ديالها كيفاش كيلمعوا. donc هادشي اللي عندنا ان شاء الله. كنبغيكم تشوفوا هاد الثوب اللي عند هاد العباية ان شاء الله اللي غادي نجيب، اللي دايرة ضجه حتى هنايا، واحد ال qualité عندها كي دايرة شحال غزاله. هاد كي دايرة ما عرفتش منين جبتها، ولكن معليش دوزوها. donc شكرا لكم على المتابعة، كنبغيكم بزاف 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 وكنحماق عليكم. ان شاء الله لنا موعد جديد، ودائما وابدا مع الزين والهمه. وكما كتعرفوا اي حاجة بغيتوها تقدروا تواصلوا مع الزين والهمه، ونشوفكم على خير ومع السلامة. شكرا لكم. هذه عباية فراشه حتى هي عندي مصوره، شوفوا الخدمة ديالها وشوفوا الساتان اللي عندها في الظهر كي غزال. شوفوا حرير، الثوب ديالها حرير، والفولاغ ديالها حتى هو نفس ال couleur. عندها واحد الثوب différent، شفتوه دابا كيبان مزيان، هكذا كيبان. شفتوا الثوب ديالها، وهنا كاين الساتان، واحد الساتان حرير وغزال، شي حاجة qualité زوينة. انا غادي نحط لكم واحدة اخرى.